جبت المنقاش ده جديد عشان بس ايه الولاد بيحبوا يشاركوا في الموضوع. فهو منقاش شكله كده، وسنونه بارزة اكتر كده بالشكل ده. وده كان سعره 10 جنيه. تمام. للحلوين بقى اللي حابين يعرفوا اسعار الحاجات دي، او لسه ما نزلوش او ما جابوش الحاجات دي، فاعرفي بقى السعر عشان تبقي نازله عارفه كل حاجه سعرها ايه، وتبقي ناويه تجيبي ايه. ده منقاش كبير بالشكل اللي انتوا شايفينه، وسنونه حلوه ما شاء الله اللهم بارك. وده كان سعره 10 جنيه. تمام. جبت ايه كمان؟ جبت الاسطمبه دي او القمع ده لتشكيل البيتي فور. ده شكل تاني غير الشكل اللي انا كنت جايباه السنه اللي فاتت، يعني بتاع السنه اللي فاتت سنونه مقفوله بالشكل اللي انتوا شايفينه، بتاع السنه دي سنونه مفتوحه بالشكل اللي انتوا شايفينه. ورقمه 6 اف تي. تمام. للناس اللي بتحب تجيب